عصام الجبالي. عصام الجبالي لاعب قاعد يقدم في مباريات كبيره، 8 ولا 9 ماتشات وماركي 7 بونتوات، عادي دي اسيست، كل مره يختاروه من احسن الملاعبيه. كيفاش معناها ما تعيطلوش اللاعب هذا؟ اكبر مظلمه، حاجه يمكن عمرها ما صارت في تاريخ المنتخب، باش تقعد لكم وصمه عار على الجبين نتاعكم. اي سيدي، مرحبا بكم ناس الكل مرة اخرى. المنتخب التونسي يفرض نفسه باش نحكيو عليه، بما انه المدرب نتاع المنتخب التونسي اللي هو منظر الكبيري يعلن على القائمة نتاع 26 لاعب اللي باش يشاركوا في تصفيات كاس افريقيا كاميرون 2021. برشا كلام على القائمة ذي، برشا خرطر ما بين قوسين، برشا كلام، برشا عباد تحكي. فما ملاعبيه مره اخرى ما يستحقوش الكونفوكاسيون والاستدعاء هذايا. منظر الكبير يعاود يعيط لهم، تخش عليهم مسمار في حيط، ما يكلموا حد، ما يسأل عليه حد. نتصور منظر الكبير مش نفسه زاد وديع الجري كيف يتحكم باحكامه في القائمه ذي. فما برشا حاجات، فما فضايح انتر بارونتيز، فضايح تسمى فضايح، هذه هي الكلمه اللي تعبر على الكلام هذا باش نحكيو عليهم في الفيديو هذا. فما برشا عباد يمكن باش يعجبهم الكلام نتاعي. شوف الشانه ذي نقولوا فيها الراي نتاعي، نعبر على راي العباد. فما برشا عباد تحسها تحب تعبر على الحاجات في قلبها، دونك نقولهم على لساني. برشا حاجات المنظر الكبير قاعد يعمل فيهم مش كيما يلزم. برشا ملاعبيه تستحق ما يعيط لهمش، وملاعبيه ما تستحقش ويعيط لهم، ونقاط استفهام كبيره برشا بالطبيعه باش نحكيوهم في الفيديو هذايا. باش نحكيو على الليسته ونحكيو على الخنار والخنن اللي صاير في المنتخب التونسي. صراحه قبل ما نمشيو بالطبيعه هذا الكل كان وصلك الفيديو، عملنا الجيم، عملنا لابوني والجرس مهم على الاخر باش اول ما نهبط فيديو تشوفوا اول ما يهبط. خلينا اول حاجه نحكيو على القائمه ذي اللي فيها 26 لاعب. بالطبيعه كيما نعرفوا المنتخب التونسي الشهر اللي فات لعب مباريات نتاع التحضيرات نتاع التصفيات هذيا، اعلنا على قائمه بالطبيعه منظر الكبير. والقائمه هذه جديده ما تختلفش برشا على القائمه اللي فاتت، بما انه فما يمكن 4 ملاعبيه مختلفين اللي هما ما عيطلهمش. جاسر الخميري ما عيطلوش في القائمه هذه، احمد خليل الجزيري وبشير بن سعيد. بالنسبه للقائمه هذه نبداو نحكيو بالكومبارتيمون ومن بعد نحكيو بالجوار ونشوفوا شكون يستحق باش يكون في القائمه هذه وشكون لا. في حراسه المرمى مره اخرى فاروق بن مصطفى، معز بن شريفيه، ايمن دحمان، الياس الدمرجي اللاعب الجديد هذا اللي يلعب في رين الفرنسي. دونك دماء جديده في المنتخب التونسي، حارس مرمى جديد، علاش لا ياخذ فرصته ويتالق في المستقبل وينجم ينفع المنتخب. دونك نفس 3 الجول نتاع القائمه اللي فات. اما فما حارس مرمى ما عيطلوش اللي هو بشير بن سعيد اللي تالق مع مستير معناها البطوله اللي فاتت في الكاس، قاعد يقدم في مردود كبير. ما فهمتش كيفاش يعيط له في قائمة اللي فات في ظرف شهر يتبدل الراي بتاعه سي منظر الكبير، يولي معاش عينته بيه، يولي ماهوش يشوف فيه هو الحارس مرمى اللي يستحق. دونك شفت المنتخب التونسي كما قلنا في الفيديوهات اللي فاتت اللي ما يخليش الملاعبيه تثق في المدرب نتاعهم، معناها تولي يحايل، فما حياله، فما مش قاعد معناها يعامل الملاعبيه كيف ملاعبي على حساب ملاعبي. فما ملاعبيه معناها مسمار في حيط ما تتنحاش، فضيحه حاجات هذه صراحه في المنتخب. بشير بن سعيد يستحق الكونفوكاسيون، حتى كي يعيط له محاله في القائمه اللي فات ما لعبوش. فاروق بن مصطفى، معز بن شريفيه، ايمن دحمان من احسن ما فما. اما نحب نشوف في المستقبل اسكو باش يقعد يعيط لفاروق بن مصطفى ومعز بن شريفيه مع بعضهم، بما انهم ولاو في نفس الجمعيه بالطبيعه في الترجي الرياضي التونسي. نتصور واحد برك باش يبدا يلعب تيتولار. خلينا نشوفوها النقطه ذي ونقعدوا نستناو فيها. بالطبيعه في الدفاع ياسين مريح، دايلان برون، منتصر الطالبي ونسيم هنيد. دونك 4 مدافعين كيف العاده، ياسين مريح، دايلان برون نتصور هما لي تيتولار. اما نسيم هنيد باش يخلق الكونكورونس صراحه اللي ما عيطلوش في القائمه اللي فات. ونظرا للكلام يمكن العباد، كلام المحللين، كلام التلافز، وكلام العباد اللي دزت مع نسيم هنيد، يستحق غير دزان السيد هذا باش تصير له كونفوكاسيون، ما وقعش استدعائه في القائمه اللي فات. دونك نوعا ما صلح الغلطه نتاعو، الا بالنسبه ليا يستحق بلاصه تيتولار اللاعب هذايا، خاصه انه كما قلنا يقدم في مردود كبير، وخاصه زاد انه
الملاعبيه اللي في الدفاع قاعدين يقوموا باخطاء. فما يمكن كلام على منتصر الطالبي بما انه مش قاعد يلعب في جمعيته نظرا لشويه مشاكل في العقد نتاعو يحبوا يجدوا له. بالنسبه ليا في ظروف كما هكا ملاعبي باهي منتصر الطالبي، في ظروف كما هكا لازم نقفوا معاه ملاعبي هذا ان شاء الله يسوي الوضعيه نتاعو مع النادي نتاعو يرجع يلعب، اما نتصوروا يستحق باش يعيط له. الاظهر اليمين توا وليزاريات دروا كيف العاده وجدي كشريده ومحمد دراجر. نتصور محمد دراجر توا عنده يمكن استحقاق اكثر باش يلعب هو لرياض دروا التيتولير، بما انه المباراه اللي فاتت قدم مردود كبير اللي هي كانت كونتر نيجيريا. بالنسبه لزاريات جوش الاظهر اليسار مره اخرى اسامه الحدادي علي معلول. اسامه الحدادي رغم الكونفوكاسيون نتاعو في المنتخب مش قاعد يقدم في حاجه كبيره، يجيب فيه باش يلعبوا معناها كوم ديفونسور ما يفوتش السونتر. دونك نتصور اما حاله هذاك اللي فما ذاك ما فماش برشا كونكورونس في البوست هذيا، وخاصه في وسط الميدان اللي عباها كيف العاده. فرجاني ساسي اللي تالق مع الزمالك، السخي بطبيعه تيتولير انديسكوتابل. انيس بن سليمان اللاعب هذا اللي زاد برشا بلوس في المنتخب ويحاولوا ان شاء الله يبنيوا عليه خاطر اتو كبيره في وسط الميدان وخلق برشا كونكورونس. ايمن بن محمد مره اخرى في المنتخب ظاهر انه باش يعيطوا له باش يلعبوه وسط ميدان اللي ما عمره ما كان وسط ميدان. دونك ديما اختيارات غالطه من منظر الكبير وما حبش يبدل رايه في الفكره هذه اللي قاعد يتعب فينا معاه. امين بن عمر بالطبيعه. سيف الدين الخاوي رغم اللي في مارسي مرة يلعب مرة لا، أما حسب ما نلاحظ سيف الدين الخاوي قاعد كل ما يلعب مع المنتخب قاعد يعمل في حاجة دونك يقدم في بلوس. نعيم سليتي مرة أخرى. مارك اللمتي المرة هذه كيف عيط له. إلياس الجلاسي وسعد بقير وحمزة رفيعة اللي مرة أخرى كيما بن سليمان. حمزة رفيعة معناها تقولش عليه انتداب كبير بالطبيعة في المنتخب، فماش انتدابات أما حاجة مهمة برشا في المنتخب أنه يلعب اللعبة ذا الخاطر ورا ديكاليتي كبار برشا. نحكي بالطبيعة على إلياس الجلاسي وسعد بقير. تعيط لهم اللاعبية هذوما أوكي ملاعبية باهين قاعدين يقدموا في مردود، أما تلعبهم وتتمسخر عليهم ما تعطيهم حتى التون جو. نحكي على الياس جلاسي سعد بقير المباراة اللي فاتوا لعب ولا محالة، اما الياس جلاسي تعيطوا تتمسخر عليه ما تلعبوش اللي هو من احسن لي ميليو سناب في البطولة التونسية. ملاعب فنان صراحة، عاود استرجع روحه، عاود رجع الياس جلاسي اللي نعرفوه قبل معناها كي تعيط له على الاقل اعطيه قيمته وريه القيمة نتاعو. وبالطبيعة في الهجوم بعد ما عيط معناها ليستا فيها 26 لاعب 29 ملاعبيه ما بين دفاع ووسط وحراس مرمى والشيء ذاك الكل الا 3 مهاجمين، وهبي الخزري، يوسف المساكني، ونبيل مقني ولا ماكني اللي يلعب في كيفو فيرونا في ايطاليا، اللي تلعب في بريمافيرا 2 اللي هي بطولة الشباب في ايطاليا. ما نعرفش اسكو اللاعب هذا يستحق ولا. والفضيحة الكبرى الطامة الكبرى وصمة العار اللي كيفاش يعيط اليوسف المساكني مرة أخرى رغم المردود اللي شفناه فيه. دونك مرة أخرى منظر الكبير ما يحبش اونتر بارونتيز، ما يحبش يقول برشا كلام كبير، ما يحبش يحشم على روحه الله غالب، ما يحبش معناها يعطي قيمه للملاعبيه اخرين، يعطي فرصه للملاعبيه اخرين. مساكني تقش عليه ملك الوالد في دفتر خانه مقيد، يلعب ما يلعبش، مضروب ماهوش مضروب، اموره نفسيه تعب. المساكني يلزم ديما يلعب. دونك الحاجه ذي تخلي راهو مرة أخرى نعاود ونقولها الملاعبية ما عادش عندهم ثقة فيك. فما عباد في الفيديوهات اللي فاتوا يحكيوا لي على الكومبيتونس نتاع منظر الكبير، اوكي كومبيتون اوكي سيريو، اما المنتخب في كلمة المنتخب أكبر منه الانترينور هذايا، هذه حاجة واضحة. فما برشا عباد يقولوا هذوك هما الملاعبيه الموجودين، هذاك الموجود لا مش هذاك الموجود. فما برشا ملاعبيه ينجموا يعيطوا لهم نحكيوا على سياسه التشبيب، كان نحكيوا على سياسه التشبيب. فما برشا ملاعبيه تستحق باش يعيطوا لهم ويعطيهم فرصه. نبدا نحكي على الملاعبيه. رمزي فرجاني مدافع دورتموند، علي يوسف وسط يلعب ميليو في هاكن السويدي، عمر الرقيق هيرتا برلين مدافع، هيثم حسان مهاجم فيا ريال عنده جنسيه مزدوجه المصريه وينجموا يفكوا هنا. حسن العياري اللاعب هذا اللي قاعد يقدم في مباريات كبيرة مع شيفيلد، معناها في 10 مباريات مسجل 8 أهداف، يلعب ميليو اوفنسيف. كان مستوى تعيط له وقتاش باش تعيط له؟ معيط لي واحد يلعب في بريمافيرا 2 ولا شنو. عيسى العيدوني يلعب ميليو
يلعب اريير دروا كوم البوست الثانيه. يلعب في بالطبيعه في شرينج فاروسي المجري، الاسم صعيب نوعا ما. دونك هذم هما ملاعبيه جون، لاعبيه تستحق باش تصير لهم كونفوكاسيون. كان يترشقوا تشوف كيفاش معناها ينجموا يفكوهم. كيف عيسى العيدوني زاد عنده جنسيه مزدوجه، الجزائريه التونسيه والفرنسويه، وقيد باش تعيطوا له، وقيد باش تعطيهم فرصه. واكبر لاعب واهم لاعب واكثر لاعب يستحق باش نعيطوا له، حكيت عليه في الاخر باش نخلي له الحيز نتاع الوقت، اللي هو عصام الجبالي. عصام الجبالي السيد هذا بالطبيعه يلعب في اودنسي الدنماركي، لاعب قاعد يقدم في مباريات كبيره، 8 ولا 9 ماتشات وماركي 7 بونتوات، عادي ديزاسيست، كل مره يختاروه من احسن الملاعبيه، احسن لاعب يمكن في الفريق نتاعو، ينجم يقدم اضافه كبيره. كيفاش معناها متعيطلوش اللاعب هذا؟ اكبر مظلمه، اكبر وصمه عار، قله حياه نقولها على خاطر اللاعب هذايا. معناها اعطيتوه الكلمه باش تعيطوا له، خاصه بعد القائمه اللي فات ومن بعد ما تعيطولوش. اش معناه؟ تتمسخروا على اللاعب، معناه تعطيه كلمه ومن بعد تجبدوا به. دونك حاجه ما تجيش، حاجه يمكن عمرها ما صارت في تاريخ المنتخب، باش تقعد لكم وصمه عار على الجبين نتاعكم. شو عصام الجبالي ماهوش كريستيانو، ماهوش ميسي، ماهوش لاعب ينجم يبدل لك سكور في اي وقت. في المنتخب التونسي ما عندناش نجوم احنا كما الجزائر والمغرب، عندنا لحمه نتاع ملاعبيه. وحاجه مهمه في المنتخب التونسي اللي في فورمه في الوقت هذاك هو اللي يستحق باش يلعب، اللي قاعد يقدم في مباريات هو اللي يستحق باش تصيروا كونفوكاسيون. لا تحكي لي على شوا لا حد شيء، فما برشا ملاعبيه كارثه معناها في المنتخب كيفاش يعيطوا لهم. يوسف مساكني اكبر مثال، عصام الجبالي باش يقعد لكم وصمه عار. اللاعب هذا معناها تعيطوا له ومعناها وتعطيه الكلمه باش تصير له كونفوكاسيون ومن بعد تجبدوا بالكلمه بالراجل. عيب عليكم. دونك هذا هو الليسته نتاع المنتخب. فما زاد ملاعبيه يمكن تنجم تصير لهم كونفوكاسيون كيما هاني عمام وكيما احمد خليل من القصاب كيف نتاع الكليب. فما برشا ملاعبيه زاد اخرين من بطوله تونس يستحقوا الكونفوكاسيون. دونك هذه هي الليسته نتاع المنتخب، هذه هي اختيارات منظر الكبير. اش قولك في الليسته هذه؟ كل واحد يكتب لي في كومنتير شنو رايه وشنو الملاعبيه اللي تستحق باش تصير لهم الكونفوكاسيون، وشكون كان مظلوم. نتصور نتفقوا الناس الكل في البوان هذيا. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو حتى لنا. بالتوفيق للمنتخب التونسي رغم الاختيارات الغالطه والشوا الغلط. نشوفكم بالطبيعه فيديوهات جايه، نقول لكم بسلامه.